شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم شنو عندنا؟ اليوم عندنا موديل الفنجان، نجارة عراقية على التصميم التركي، اللون الاساسي اللون الصاجي. القي لي نظرة على هذا الموديل. يا اهلا وسهلا اصدقاء متابعين معرض ومعمل خزرج الاثاث. اليوم عندنا موديل الفنجان الشكل الجديد. هذا الموديل متكون من 6 ابواب طابقين ملحق، وجه الكنتور يكون 5 ملم صاج طبيعي. قبل لا ابدا بالشرح وادخل بتفاصيل هالغرفه، سعرها 2.5 مليون مع الشد والتوصيل مجاني. نحكي على التفاصيل مال هاي الغرفة. الوجه مالتها يكون 5 ملم صاج طبيعي، اما الداخل يكون 4 ملم صاج طبيعي. الهيكل الخارجي مال الكنتور يكون 5 قاطع، الداخل يكون 4 ملم، الظهر مالته يكون شرشوبه اطارات النرماده الشريطيه. شكل الخارجي مال هاي الغرفة يكون باب طرفانيه مع مجرات عدد 2، مع 4 ابواب بالوسط، مع باب طرفانيه مع مجرات عدد 2. الدنك تكون زان مع التاج مع داير الابواب 1.5 سنتيم مع النقش تكون زان. نحكي على التقاطيع الداخلية مال هاي الغرفة. الباب اللي تكون باليسار تكون رفوف عدد 2، داخل صاج طبيعي نفس ما قلت لكم، رفوف عدد 2 مع مجرات عدد 2، تكون حفره لسهوله الاستخدام، المجرات تكون حفر لسهوله الاستخدام. اما الابواب اللي تكون بالوسط تكون بوري عدد 1 مع ملحق، مع قاصه داخلية. شلون الله لكم اياها بالداخل، رفوف عدد 2 مع قاصه داخلية هالشكل هذا. هاي بالنسبة للابواب اللي تكون بالوسط. اما الباب اللي تكون بالجانب الايمن تكون رفوف عدد 2 مع جرارات عدد 2 حفره لسهوله الاستخدام. هاي بالنسبة للكنتور. طول الكنتور 3.5 امتار، النزال مالته يكون 60 سنتيم، ارتفاعه 2.65 متر. اما الزاوية تكون 1.10 متر، ارتفاعها 2.65 متر، نزال مالته يكون 50 سنتيم. على الكنتور والزاويه يكون في خانه وضلع 4 امتار و60 سنتيم. هاي بالنسبة للكنتور والزاويه. طبعا التقاطع الداخلية تكون بوري عدد 1. اما بالنسبة للشربايه تكون بهالشكل هذا وبهالجماليه. هاي الشربايه تكون مجر عدد 1 مع باب، مجر حفره لسهوله الاستخدام مع باب. الدوشمه تكون اللون الاساسي اللون الابيض مع مجر باليسار حفر مع باب. هذا بالنسبة للشربايه. اما بالنسبة للميز المراية يكون بهالجماليه وبهالشكل هذا، مجر تعليق عدد 1 مع مجر تعليق مع مجرات عدد 2 مع باب، تقاطيع بالداخل لزيادة الخزن. هذا بالنسبة لميز المراية. اما بالنسبة للجزامه تكون بهالشكل هذا، ابواب عدد 2 جانبيه مع مجرات عدد 3. هذا بالنسبة للجزامه. سعر هذا الموديل 2.5 مليون مع الشد والتوصيل مجاني. ناكد العنوان: حله، شارع ابو القاسم، مجاور بنك الابراهيمي طبيب الاسنان. ارقام تليفوناتنا 0772 468 9805 0781 845 40. مو بس هاي، عندنا قيافه تبديل ملابس تكون هديه مع هاي الغرفة. موديل الفنجان هو اختيارك. تحياتي لكم.